يطول الحب ما تخليهم بالدويرة حقتهم كذا ورايحة فيها لابد تشيكهم بين فترة وفترة. شوف تغسلهم وتشوف توخر الوساخ اللي عليهم. شوف هذا قبل شوي والله العظيم إنه خشمة وثمة مسكرين كلها، الله يكرمكم وسخ. هذا بعد الغسيل شوف اروق نظف، فرق والله فرق. شوف كان كذا. فضروري تشيكونهم بين فترة وفترة، اللي عنده فروخ وعنده كذا لا بد يشيكهم. هذا بعد بيتم الحين، اقعد بغسل الحين برتبه ونرجع لكم. هذا بعد الشوار. اصبر عاد انت، اصبر اثبت يا ولد. ما اقدر يا روح مع اخوانك. نعيما يا حلو، نعيما يا حلو. الحين بعد ما نظفتهم شوف ما ادري في ظاهر حشرة ذا السوداء الباقبق لعب فيهم لعب. شوف هذا باقي اخر واحد. يلا ما عليه معي، كلها ثواني وان شاء الله وتضبط ويتنظف مكانهم تنظيف من إلى، ويتعقم بعدين ينحط بشار الخشب، بعدين يرجعون نفس مكانهم. ودمتم سالمين. يلا اللي بعده نبي أدمر واحد فيكم. تعالوا. أحس إنه شوف حتى ما يعرف يسوي، ما يعرف يبرز. شوف شي ضروري تنتبه له. شوف هذا قبل، شوف كيف شكله وأصوره لكم بعد. شوف الحين يوم أخذ شاور نظف نعنشته شوي، وقسم بالله كان رايح فيها. راح مع أخوك الحين. ولازم تم الشاور بنجاح. نعيما.